Dernièrement في السوشيال ميديا ولا واحد الاسم كيتردد بزاف ديال واحد السيد اللي هو الا بغيتي تقول كيستفز المغاربة وتيحسب راسو راه historien، اللي سميتو دومير. هاد دومير هذا اللي بغيت نقول له انا، ما دمتي انت كتأرخ وكتقلب في التاريخ، مادام هاد التاريخ هذا اللي هو بسببه انت وليتي كتأرخ، فاي يوم كيدوز من حياتنا يعني كيتأرخ. فانا تنقول لك يعني كمواطن مغربي عادي متتبع لهذه المسائل هذه اللي عندنا العلاقات اللي وصلت فيها المغرب مع الجزائر، خصوصا هاد المسائل هادو اللي ولاو تيديروا les Algériens من هب ودب كيدير شي حوايج اللي ماشي في المستوى. اللي بغيت نقول لك السي دوميرت، انا كنسميك دوميرت حقاش نتايا كتمشي دابا لواحد الحاجة تبغي تدخل فيها راسك وانت ما كتعرف ليهاش. ونقدر نقول لك انا كيفاش انا شفتها من الناحية ديالي انا. اولا l'historien ملي كيهضر خصو يخرج يهضر بلا ورقة بلا ستيلو، بلا ما يدير دوك الفيديوهات المركبة اللي كدير نتايا ولا كدير مونتاج ولا هذا. يعني هذيك القضية سهله، يعني تقدر نتايا فيديو ديال 10 دقائق تخدم فيه 3 ايام ولا 4 ايام، تبقى تهز من هنا ومن هنا ومن هنا وتقاد داكشي وكتحطو، هي حتى هو راه كتبذل فيه مجهود وداك. ولكن انا كنقول لك على le contenu ديالك انت راه فيه responsabilité اللي هي كبيره. ما دمتي انت كتهضر على التاريخ ولا كتهضر على التاريخ ديال الجزائر اللي بغيتي انت صحة ديرو بان على حساب المغرب، خصني ضروري ننتقد كمغربي وشي حوايج اللي كيمسوا البلاد ديالي، خصوصا ما كاين دابا هاد الصراعات هادو في السوشيال ميديا ما بين المغاربة وما بين الجزائريين. لهذا انا من هاد الشيء كامل اشنو كنقول لك سي de merde، سي de merde، ما دمتي كتأرخ فانت تؤرخ لزمن فات، فالتاريخ كيجي من تاريخ. يعني البارح، النهار اللي داز البارح، الا دارت فيه شي حاجة ولا شي انجاز ولا شي حاجة راه كيتسمى تاريخ. فلماذا تنقب في التاريخ القديم ديال الجزائر وكتنسب ليه شي حوايج اللي هي بطوليه كتمشي لشي حوايج اللي ما هي كايناش؟ فبالاحرى انا اللي كنبغي نقول لك هو الا كانت عندك الجرأة، هو التاريخ اللي فات غير ديال تبون، شد انت غير الحقبة ديال تبون وأرخ لينا، قول لنا اشنو دار تبون. ما نمشيوش عند بوتفليقه وما نمشيوش عند اللي قبل به، غادي نمشيو غير عند هاد التبون هذا. ما دمت تؤرخ فالتاريخ راه البارح راه تاريخ، فأرخ لنا الانجازات والبطولات والاكتساحات ديالكم كقوة ضاربه كما كتقولوا. فهاد السؤال هذا خصك تجاوب عليه وخصك تبين للناس بانك انت مؤرخ ديال بصح. ما دمت مؤرخ فأرخ لهذا الزمن القريب اللي كتعيشوا الجزائر. ما دمتوا دولة عظمى وانتم ما عمركم درتوا حتى شي حاجة وانتم لهذا، واللي قال لكم شي حاجة ما كانش منها ما كانش منها ما كانش منها، لا، الا ما كانش منها قول لي غير التاريخ ديال البارح، أرخ لينا غير هاد التاريخ القريب اللي نتايا عايشو، وغادي يجيك سهل على التاريخ القديم اللي غادي تمشي تبقى تبحث فيه وداك الشيء من هنا بزاف وهذا. يعني أرخ لينا غير التاريخ ديال تبون وكنتحداك. والحاجة الثانية هي كنتحداك تخرج بلا ورقة بلا ستيلو وتبقى تهضر، وجبد لنا دوك الوثائق وهضر عليهم وعقب عليهم وشرح لنا. اما انا مؤرخ بالطريقة اللي بغيت، لا، هذه غير مقبولة. فلهذا حنايا كنبسطوا لك المسائل، بيد ما تمشي انت للتاريخ القديم ديال الجزائر، سير انت غير هاد التاريخ القريب ديال تبون أرخوا لينا.